أنا عراقي، أنا موالي العراق. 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 عراقي عراقي موالي العراق. حسني وعراقي والعراق عراقي، ما غيرت دخلاء من أخلاقي. حسني وعراقي والعراق عراقي، ما غيرت دخلاء من أخلاقي. هجم العدو على جميع مساجدي، فتفجر الإخلاص من أعماقي. هجم العدو على جميع مساجدي، فتفجر الإخلاص من أعماقي. أجريت في الصخر العقيم جداولا، أجريت في الصخر العقيم جداولا، وكتبت اسم الله في أعماقي، وكتبت اسم الله في أعماقي. حسني وعراقي والعراق عراقي. حسني وعراقي والعراق عراقي، ما غيرت دخلاء من أخلاقي. حسني وعراقي والعراق عراقي، ما غيرت دخلاء من أخلاقي. هجم العدو على جميع مساجدي، فتفجر الإخلاص من أعماقي. هجم العدو على جميع مساجدي، فتفجر الإخلاص من أعماقي. أجريت في الصخر العظيم جداولا، أجريت في الصخر العظيم جداولا، وكتبت اسم الله في أعماقي، وكتبت اسم الله في أعماقي. حسني وعراقي عراقي والعراق عراقي. هذا كتاب الله يطلب صرختي، وكواحد من نخوتي ورفاقي. هذا كتاب الله يطلب صرختي، وكواحد من نخوتي ورفاقي. أنا منذ يوم الدهر يحمل رسالتي، ورسالة الإسلام في الأعناق. أنا منذ يوم. اسم الله في أعماقي، وكتبت اسم المهدي في أعماقي. حسني وعراقي عراقي، والعراق عراقي. حسني وعراقي والعراق عراقي، ما غير الدخلاء من أخلاقي. حسني وعراقي والعراق عراقي، ما غير الدخلاء من أخلاقي. هجم العدو على جميع مساجدي، فتفجر الإخلاص من أعماقي. هجم العدو على جميع مساجدي، فتفجر الإخلاص من أعماقي. أجريت في الصخر العظيم جداولا، أجريت في الصخر العظيم جداولا، وكتبت اسم الله في أعماقي، وكتبت اسم الله في أعماقي. حسني وعراقي عراقي، والعراق عراقي. ما زلت للصدرين أسكب دمعتي، ولثارهم طلب القصاص سياقي. ما زلت للصدرين أسكب دمعتي، ولثارهم طلب القصاص سياقي. يا ليت إلا أن أؤسس حوزتي، ولعلمهم تدريس في وفاه. وليت إلا أن أؤسس حوزتي، ولفكرهم تدريس في وفاه. وزرعت في الشعب العظيم براما، وزرعت في كل العراق براما، ورفعت للصدرين علما باقي، ورفعت للإسلام علما باقي. حسني وعراقي، والعراق عراقي. حسني وعراقي والعراق عراقي، ما غير الدخلاء من أخلاقي. حسني وعراقي والعراق عراقي، ما غير الدخلاء من أخلاقي. هجم العدو على جميع مساجدي، فتفجر الإخلاص من أعماقي. هجم العدو على جميع مساجدي، فتفجر الإخلاص من أعماقي. أجريت في الصخر العظيم جداولا، أجريت في الصخر العظيم جداولا، وكتبت اسم الله في أعماقي، وكتبت اسم الله. حسني وعراقي عراقي والعراق.